أراد أن يقرأ القرآن سواء سورة أو آيات أو آية من السنة أن يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فإن كان مع الصورة أضاف بسم الله الرحمن الرحيم، فإن كان بدون صورة آيات من أول أو من آخر أو وسط الصورة يكتفي بقوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن زاد بسم الله الرحمن الرحيم فلا تغضب وتحمر عينيك وتقول ابتدعت وتضيق على الناس ما وسع الله. الطريقة المسلوكة التي مشى عليها أكثر المؤمنين والمؤمنات، إن بدأت بالصورة قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين. وإن بدأت بآيات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه الآيات. عرفتم؟ وإن قال أخونا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي لا تغضب، لأن الله تعالى قال لنا فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان. قال نقرأ، لما تقول لا تستعذ؟ عرفتم هذه وإلا لا؟ ذي ذات قيمة، لأننا ما نريد أن توجد أسباب الفرقة بيننا، نريد أن تتصافى قلوبنا وتتعانق أرواحنا ويعرف كل منا لأخيه حقه في احترامه وإكباره وتقديره. أو ما أنتم مستعدين لهذا؟ لما إذا ندرس كتاب الله؟ ما الفائدة من قراءة كتاب الله وتفسيره؟ أليس من أجل أن نعرف الطريق إلى الله لنقرع باب دار السلام، وذلك بمعرفة محاب الله ومكاره الله والاستعانة بالله على فعل المحاب وعلى ترك المكاره. إذن واختلف العلماء هل الاستعاذة تكون أول القرآن أو بعد نهايته؟ قال بعضهم تكون أول القرآن، تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طاسين، أو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن ربكم الله الذي الآيات. وقال بعض الاستعاذة آخر الآيات. لما؟ قال إن ربي تعالى قال فإذا قرأت القرآن أي وفرغت منه فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف لا؟ والآية صريحة. قالوا له يا شيخ هذه الآية نظيرها يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. هل إذا قمنا للصلاة نتوضأ أو نتوضأ أولا وإذا قمنا للصلاة دخلنا فيها وصلينا؟ قال نعم هذا، لكن هذه الآية لها مدلول غير هذه. الاستعاذة لما؟ تستعيذ وأنت ممن تخاف، تفزع إلى ربك وتلجأ إليه من عدو، وهذا العدو كما يصرفك أولا يصرفك أخيرا، والصرف الأخير أصعب، يحملك على أن تعجب بنفسك فيفسد عملك كله. لو بت طول الليل تقرأ وختمت القرآن ثم نفخ فيك روح الكبر والعجب وأصبحت تشعر بأنك أفضل أهل البلد ذهب ذلك كله. وهو يتربص بك هذه المواقف
انتبه. فلهذا يصرف عنك. فرغت من الآية واستغفره إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحزن الشيطان وإلا لا؟ يكرب وإلا يحزن ويكرب. ما فتحت له الباب، ما أذنت له أن يدخل، أغلقت الباب. وعلى منهجنا أيها الأبناء تعرفون طريقتنا ولا أننا نرغب في الخير ونطلبه متى لاحت أنواره في الأفق ما عدلنا عنه، ونحن قادرون على الأخذ به. فنقول من الآن إذا قرأ أحدنا القرآن حزبا أو جزءا أو صورة أو فرغ، أي مانع أن يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم؟ في مانع؟ ما في خير؟ ما هي وقاية؟ إذن جمعنا بين المذاهب وأصبحنا جماعة واحدة. لكن أخشى من منصور قالوا كيف أنت تبتدع بدعة هذه تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم؟ ينظر إليه أنه منعه من الخير وصرفوا عنه، وأنه تكبر عليه وترفع، واستطاع العدو أن يجد مسلكا لتفريق القلوب وتشتيتها. هل فهمتم هذه؟ إذن ما دامت الآية صريحة فإذا قرأت القرآن وفرغت فاستعذ بالله. لما؟ لأنه يحملك على العجب فيبطل عملك، يتركك تقرأ سليما معافى وهو منتظر، ما انتفع ينسف ما قرأته. إذن فلا تمكنه. أي مانع أن تقول أعوذ بالله من الشيطان، وخاصة إذا شعرت بحركة وطاف حولك. يطوف إلى لا، لأنه كالطائرات المغيرة، إذا كان هناك أجهزة رادار قوية ما يستطيع، وإذا كان لا أجهزة ولا رادار أو أجهزة فارغة ما تنفع، يضرب. أين الآية التي أرشدتنا إلى هذا وعرفناها من قديم؟ من سورة العرف، هي قول الله تعالى وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. عجب هذا القرآن. آية من سورة الأعراف. المؤمن التقي يملك جهازا رادارا والله ما يملكه أحد على وجه الأرض إلا مؤمن تقي. والإنسان الكافر أو الفاجر والله ما يملك هذا الرادار أبدا، وليس من نصيبه ولا حقه. واقرأوا وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه السميع العليم. إن الذين اتقوا من ربهم إذا مسهم طيف من الشيطان. تعرف الطائف والطيف كيف يدور وإلا لا حول الحمى، تذكروا فإذا هم مبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أحد. وإخوان الشياطين يمدونهم في الغي يغمس وجوههم وأنوفهم في العاذرة.
أي حاضرة يا شيخ؟ تدري ما هي؟ والله إن زانية أو لقمة ربا أو شتمة مؤمن أو أخذ ريال باطل أفظع وأكثر خبث من أن تغمس وجهك في الحاضرة. هذا يغسل ويزول. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون، ما يقصروا بعد. وآية النور النوراني الرادار الرباني من سورة الأنفال: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله